بسم الله الرحمن الرحيم. أولا سبب تواجد الكثير من أبناء الكويت من مختلف الشرائح في ديوان البراك هو تضامنا مع مسلم البراك ورفضنا التام للتعسف اللي قاعد تستخدم السلطة مع مسلم البراك. يعني احنا نعرف ان هناك تقريبا ما يقارب 55 ألف طلب ضبط واحضار على شريحة كبيرة من أبناء المجتمع الكويتي، ولكن واضح جليا للناس ان الطريقه اللي حاولوا دخول منزل البراك بطريقه يعني بشعه جدا ولم تحدث في تاريخ الكويت، حتى في 90 لم نرى يعني هذا الامر او هذا التصرف من القوات العراقيه. لكن واضح ان مسلم اليوم يشكل مصدر ازعاج للسلطه، تحاول السلطه ان تكسر شوكة الشعب إن صحت هذه العبارة من خلال التعامل بشكل متعسف مع مسلم البراك. رسالتي لمسلم البراك أن طوال 17 سنة هذه اللي أنت خدمت الكويت وقدمت ودافعت عن كرامة الشعب الكويتي وعن حرية الشعب الكويتي، ودائما نجد مسلم البراك يدافع عن الكويت ويدافع عن أبناء الكويت على اختلاف مشاربهم. أنا أعتقد رسالتنا لمسلم البراك أن الشعب لن يخذلك في كل ما تتعرض له. رسالتنا للقضاء، نحن نتمنى أن يكون القضاء طرف محايد فيما يتعرض له مسلم البراك. جلسة الاستئناف غدا، ونتمنى أن الرسالة تكون واضحة أن الشعب الكويتي متضامن مع هذا الرمز الشعبي. اليوم مسلم البراك ما يمثل نائب أو ما يمثل دائرة، اليوم مسلم البراك هو رمز المعارضة الكويتية، فلذلك الشعب لن يقبلون بأي شكل من الأشكال أن يتم استخدام التعسف مع مسلم البراك. نقطة أخيرة يجب أن تكون واضحة للسلطة التي تحاول أن تستخدم كل الأدوات للنيل من شخص مسلم البراك. أنا أقول رسالة مختصرة جدا للسلطة: إذا أردت دولة القانون ودولة المؤسسات فنعم بها والكل يحتكم لها، لكن إذا أردتم عمل بلطجة والنيل من مسلم البراك بطرق تخالف القانون، أنا أعتقد أن الشعب الكويتي لن يقبل هذا الأمر، وراح يكرر خطاب مسلم الشهير: لن نسمح لك لأي شخص كان في السلطة. إذا تبون نحترم دولة القانون فطبقوا القانون وطبقوا الدستور، غير ذلك أعتقد أن الشعب الكويتي حاليا، وشفتوه طوال ال7 أيام الماضية، يلتف حول ضمير الأمة مسلم البراك، ولن يقبل بأي تعسف من أي سلطة كانت ضد هذا الرمز. شكرا. يعطيك العافية.